الدراري السلام عليكم، هادي في خاطركم. معكم ميدوكس، مرحبا بكم في هاد l'épisode ديال ماينكرافت. كما كتشوفوا installيت راسي في هاد البلاصة هادي اللي كتطلع على واحد ال village لهيه. بغيت نقول لكم ان هاد العالم هذا لقيت فيه بزاف ديال الفيلاجات، لقيت فيه بزاف ديال التيمبلات، واحد العدد كبير ديال التيمبلات بدرجة انني لقيت 35 ديال TNT. كما كتعرفوا TNT كيكون غير في الفيلاجات. المهم عدد كبير، وعندي جوج ديال الكلاب اللي هما هذا وواحد اخر ما فين كيتسركل. غنقلبوا عليه، هو قانا. واخا غادي نوري لكم الصناديق شنو فيهم. هنا عندي الحجر، هنا عندي الخشب، وهنا غادي نشرح لكم هاد المسائل هادو. بالنسبة لل gold horse armor او الدرع ديال الحصان، لقيتو في واحد temple. هادو بجوج لقيتهم في ال temple، ولقيت واحد ديال ال diamond اللي غادي نهضروا عليه من بعد. لقيت هاد chest plate في واحد ال village، واقيلا هذاك ولا شي واحد اخر، المهم ما علينا. هذا هو ال armor horse ديال ال diamond اللي كنت باغي نهضر عليه. هذا حتى هو لقيته في واحد temple، وكما كتشوفوا لقيت هاد ال horse لقيته لهيه في واحد الغابة، هو وصحابو كانوا كيتسركلوا. وركبت عليه ال saddle اللي كنت لقيته في واحد ال temple. okay، لتحت شنو عندنا؟ لتحت عندنا المخزن اللي فكرت باش في هذه الحلقة نديرو عليه سميتو épisode، حلقة ديال المخزن. شنو غنديرو في المخزن؟ في المخزن غادي نوري لكم اولا شنو عندي. عندي الحديد، عندي الذهب، émeraude، وعندي ال iron. كما كتشوفوا هادشي كامل جمعتو بلا ما نهبط la mine. واخا شنو غنديرو في هذه الحلقة هذه؟ في هذه الحلقة غادي نرتبو سميتو المخزن. وكنت باغي نهضر لكم على هذا ال bow هذا اللي فيه unbreaking واحد. هذا ال bow كيفاش درت؟ لقيتو يعني ماشي لقيتو، ولكن كنت كنضارب في الليل وواحد skeleton droppa لي هاد unbreaking. غنحاول نصلحو، ولكن خاصني الخيط اللي واقيلا ما عنديش. بالفعل ما عنديش الخيط. اذا غادي نستنى حتى يكون عندي الخيط باش نقاد سميتو هاد ال bow. وبالنسبة للمزرعه قديت جوج، قديت وحده ديال البطاطا كما كتشوفوا صغار بزاف المزرعات هادو، من بعد غنكبرهم. هنا هادي خاصني ضروري نكبرها دابا. okay غنكبرها واحد شوية بحال ما هكا. خاصني هذا غنحتاجو، وفي نفس الوقت غادي نحتاج هذا. okay غادي نديرو نزيدو فيها واحد السطر وبركة بارك علينا. واحد نسدو هاد البلاصة، وبقى لينا بقات لينا وحده هنا ووحده هنا ديال هاد ال slab. ما علينا. واخا شنو غنديرو من غير سميتو المزرعة؟ قلت لكم الا غنديرو سميتو نقادو سميتو نقادو المخزن. تمالي المهم كنفكر شي حاجة اخرى. غادي نديرو sticks. okay اولا غندير stick، غنقول لكم دابا علاش. باش نقادو واحد الحاجة اللي سميتها item. المهم عقلت دابا. خاصني جلد، فين هو الجلد؟ او 4 ديال الجلد. غنقادو دابا ديك اللعيبة اللي قلت لكم. الجلد سميتها item frame. هاد item frame هادو غادي نستعملوهم باش يعني نستخدموا واحد الطريقة، يعني باش نبقاو نعقلوا على الصنادق ونبقاو نفرقوا ما بين الصنادق. غادي نهز معايا الربيع، نحتاجوه باش يعني نستوكيوه في المخزن. شنو غادي ناخذ؟ غادي نحط هادو هنا، لا ناخذ هادو، ناخذ هادو. okay okay بارك علينا. هزينا بزاف ديال يعني الادوات والمواد. غادي نهبطوا لتحت ونكملوا داكشي اللي كنت بديتو في المخزن. كما كتشوفوا انا كنت déjà درت 3 ديال الصنادق، خاصني يعني نعمر هاد يعني الممرات هادو كاملين، ندير فيهم الصنادق، وغادي نزيدو الصنادق. خاصني نزيد الصنادق هنا هنا. عندي هنا 5 ديال الصنادق، غادي نزيد اكثر. غادي نديرو هكا، نحيدو هذا و سميتو نقادو هاد الصنادق هادو chest و بارك وقيلا بارك غيكون هاد عدد كافي ديال الصنادق. واحد جوج، واحد جوج، وقيلا ما يقدوش، ولكن يعني حاليا غادي نكتفي بهاد القدر، وفي يعني من بعد غادي نزيد مزيد من الصناديق. نحطو هادو هنا، شحال بقى واحد نديروه هنا و صافي. دابا خاصني نحط هاد item frame نديروهم هنا. okay مزيان. شنو درت؟ راه ليا. مزيان، غادي نحطو هادو هنا و دابا غنبدا نرتب. غنهز مثلا واحد الحجرة نديرها هنا باش نعقل على انه كنستوكي الحجر. كما كتشوفوا هنا ستوكيت الحجر وستوكيت ال sand مؤقتا، من بعد ندير ليه واحد chest وحدو. هنا ستوكيت الكتوبه mais درتهم هنا غير ما لقيتش لهم شي بلاصة ولا درتهم مؤقتا في البلاصة هادي. هنا غنستوكي يعني داكشي اللي كنشوف انه مهم، مثلا الذهب وال iron وهاد التخربيق. ومن بعد غندير كل صندوق، ويعني من غيكثر عندي يعني هادشي، وغادي ندير كل حاجة والصندوق ديالها. يعني الذهب الصندوق ديالو بوحدو، ال gold الصندوق ديالو بوحدو، ال redstone الصندوق ديالو بوحدو. يعني بزاف ديال التنوع في الصنادق. غادي نطلعو الفوق و كنت باغي ندير واحد الصندوق ديال الخشب، ولكن فكرت انه الخشب غادي نستعملوه بزاف في البني، اذا خاصني مازال نقاد السقف ديال الدار، غنخلي الخشب مؤقتا هنا. اما بالنسبة للربيع كنت درته ولا هبطو ولا مازال، غنزيد هادو، نهز معايا هادو وغنهبط لتحت، غنقاد واحد الصندوق ديال الربيع و سميتو الفحم غادي نديروه في هاد الفران. المهم غنهبطو لتحت، غادي نديرو الصندوق ديال سميتو ديال الربيع. فين غنديرو الصندوق ديال الربيع؟ غنديرو مثلا هنا، نحطو كاع هاد النباتات وهاد الربيع وهاد يعني هادشي كامل. مزيان. هذا نحط معاهم حتى الجلد و هذا. اما بالنسبة ل TNT غنديرو مثلا هنا، وهذا غيكون خاص ديال TNT. مزيان، غنطلع فوق. okay الدراري، وقيلا وريت لكم كل شيء، داكشي اللي كنت باغي تشوفوه في هاد l'épisode هذا. في l'épisode الجاية ان شاء الله غادي نمشي نهبط la mine، غندير شي mine ولا نقلب على شي mine، باش سميتو باش هي وحده لهيه، وكاينه عندي وحده هنا، واحد la mine لتحت. قلت لكم يعني بغي نهبط la mine باش نجيب شوية ديال ال diamond، باش نجيب شوية ديال ال obsidian اللي غادي نقاد به enchantment table والمسائل الاخرين. كنسمع spider، اصلا انا محتاج لل spider باش كما قلت لكم نقاد ال bow، وقيلا قلتها ياك. المهم نقاد هاد ال bow اللي كنت لقيتو فيه unbreaking واحد، و الى لقيت دابا شي spider غادي يعني ناخد ليها الخيط ديالها، ولكن محال على حسب داكشي اللي كنشوف دابا، ما عرفتش شنو هي كاع spider. خاصنا نديرو رحله باش نقلبو غير على spider. غادي ندير شوية ديال الشمع هنا، نضويو هاد البلاصة. في هاد البلاصة كيسبونيو بزاف ال creeper، شحال من مرة وقعت لي، اذا غندير شوية ديال الشمع باش ما نخليش ال creeper يتفرقع في هاد البلايص. هو يعني ما عنده ما يدار غير كيطردق، داكشي هو الهدف ديالو. اللي هي كاين واحد spider غادي نمشي نقتل باش تعطي لي الخيط. راه ايه ايه ايه. okay الدراري غنرجعو للدار، وهاد سميتو هاد ال skeleton دروبا ليا سميتو شي حاجة. Enderman، قتلوه قتلوه. oh my god، wow wow wow، تيبا ولد حرام. كان غيقتلني. تجبد عليا Enderman. يلا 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 نمشيو للدار، نمشيو للدار بالزربه بالزربه. زيد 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 زيد، let's go. اوف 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 اوف. okay الدراري، غنوصيكم على واحد الحاجة، انكم تعطيو ليا شي سميه لهاد الكلاب هادو ديالي، وواحد السمية سميتو الا بغيتو، يعني واحد السمية لهاد الحصان، حتى واحد مسكين خاصو شي سميه. شوفوا مسكين واي راسي فرقعوني. المهم ما علينا، هذه هي الحلقة ديال هذا النهار. و شحال جمعت ديال الخيط؟ واحد كاع هاد المغامرة على واحد، على خيط واحد، والله على العذاب. حتى هاد السيد هنا وغادي نمشي نعس باش ما نديرش بزاف د المشاكل. بعد حيد حيد لعنا الناس.